كندي سباتي خن بواحد جزيت الساقية زلخن كندي سباتي خنك مس عينك أقول خن زخير ستريت نرسي إنك زلخن كندي سباتي خنك بعد خن بكذا خن كون كنت مشيت أتشجرها زلخن نزت أجمع زتهدينا من حبشة أقولون بفوليات بينا مش أقولخن زخونة قد أتزي ورد ستريت نر برد عواقع أب كل دكاناتنا حبشة زرقحنا لكنا لنا كابلومي أقولي تبلاش من زبالة كابلومي صومون تتأثر جنزب يلا كابلومي جزء مدفع زبالة يلا بزحة سرواقع نابتوب هير ستريتنر جزيكن كم زخماي كاب شجرك انت جلا بفلاي أقدمها على مفركة بحواتنا أب كل دكانات تروات طلعهم ويون بغطخ ويب سايتنا أزيسكن كتكفاف لاخونا نولك خن مستدلع بزدرشنا توكسا